ناوي تقلي شو جايين نعمل؟ ناوي ضل عم هدهد لها لحتى تنام مثل الولد الصغير. هيك انا شكلي مطول هون، صار نص ليل ولسه ما شرفت، شكلها سهرانة وحده من سهراتها هي الصباحية. سعد، ما تستهون بهيدي النمر، ماري على راسي كتير مثل هيدي سلمى. هيدي بتعرف ناس هوامير، يعني إذا بس العالم تسمع باسمهم بتصير ترجف. يلي بيرجف بيكون قلبه طري. وانت قلبك لا يعني؟ أنا قلبي ميت يا صاحبي. يلا روح روح اتكل على الله، أنا بدي أدبر حالي. أكيد ما بدك أبقى. بدي سلامتك، ما بكفي عذبتك معي. روح روح، عندك فئة بكرة الصبح أنت. يلا اتكل على الله. صباح الخير. شو بدك؟ جيت صبح عليكي، بما انه الضوء بلش يشاشي. شو بدك؟ بدك تروحي معي على المخفر تسقطي حقك عن مايا، يلا. والله؟ ايه والله. واذا ما رحت؟ هي ما خطرت على بالي لما اجيت لعندك لهون، ما ضربت وطرحت، اجيت اخذك نطلعها وبس، خالصة. okay تسلم لي. افتح الباب وانزل اشتري حلاوة للأمورة تبعك وخذ لهني، وما تحط راسك براسي احسن ما لحقك فيها. بتقدري، بعرف انك بتقدري، بعرفك مو قلال وبلبوكي على الطاير، بس انت كمان ما علقتي مع واحد من شاكلتي لسه، وما بتعرفي جرة الوساخة اللي انت نازلة فيها. ليش شو بتفرق عن باقي الكلاب دخلك؟ رح اقول لك شو بفرق عن باقي الكلاب. انا بعيش ساعتي كأنها اخر ساعة، يعني هلا يقولوا لي روح موت، بقول لهم الله عطى والله اخذ. ما عارفك فيهم يحبسوني، واصلتني هي، بس اللي انت مو واصلتك انه انا بس اطلع رح كسر لك عظامك. انا لا وراي ام ولا وراي اب ولا وراي اخ ولا وراي ولد بيزعلوا على فراي. فوتة الحبس بالنسبة إلي مثل مشوار الغوطة، وبس اطلع رح اشرب من دمك وحياة مين شك عظامك. روح بلط البحر. تعي لهون، بلزمني ثانية لأخلق قدامك على الكرسي، وثانية لتكون رقبتك بين ايدي، بلزمني قدهم لطق جوزة حلقك. رفيقتك ما سبقتك، والبنت استجابت فيني، وأنا قلت بدها تطلع يعني بدها تطلع. عارفك تبع القانون، سقفة بيبعتوا وراي الشرطة ليحبسوني، بس برجع بعيدة وبزيدة. بس اطلع من الحبس بدي خليك تحسي الموت قريب منك مثل ما حسيتيه هلا. قدرانة تفيقي على المخفر؟ يلا لشوف. شو وينها؟ شوي وبتطلع. ليش؟ شو هو اللي ليش؟ ليش عم تعمل كل هذا الشيء كرمالها؟ شو قدمت لك؟ شو عطتك؟ أنا كل عمري كنت أحلم بزلمة يعمل معي اللي أنت عم تعمله معه. زلمة يقلب الأرض واللي فيها كرمالي إذا حس إني بخطر. عرفت رجال على مد عينك والنظر، ما ضل شيء ما قدمته. حنان، عاطفة، اهتمام، لك حتى جسم قدمته. بس الكل كانوا يعاملوني بنفس الطريقة، يعلكوني يكبوني. مايا بشو أحسن مني حتى الدنيا انبعت لحدا مثلك؟ شو على اساس يعني انا الزلمة اللقطة اللي ما بتفوت؟ مش سند؟ مش كتف تسند عليه وما بيتخلى عنه ولا بيميل؟ مش سيف بظهرها لما توقع؟ بيبقى مكسب. هيها طلعت.